السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال الكوريكسيون ديال الإكزامان دو لا كونطابيليتي جينيرال دو سيمستر 2 ديال بروف أيت كاسي مصطفى ديال كلية الاقتصاد عين الشق طريق الجديدة جامعة الحسن الثاني بالدار البيضاء. دونك هاد ليكزامان اللي فيه اكزرسيس ديال لامورتيسمون فيه غير لي زامورتيسمون سولمون. دونك الكيستيون دونك عندنا واحد ليكستري دو لا بالونس اون 31/12/2012 فيه بالونس افون انفونتير وفيه بالونس ابخي انفونتير. افون انفونتير يعني ان هاد البالون هاد افون انفونتير يعني ان هاد لي سولد هاد لي سولد ديال لامورتيسمون هما ديال لو 31/12/2018. اما هذا ديال ابخي انفونتير يعني ان كلشي ديال لو 31/12/2019. دونك السؤال الاول هو باسي توت لي زيكريتير نيسيسير او 31/12/2019. دونك يعني خصنا ضروري خصنا نجبدو لي دوطاسيون ديال كل إليمون دوطاسيون ديالو بالنسبه ل 2019 عفوا باش نقدروا نديروا لا كونطابيليزاسيون. دونك اول حاجه نبداو بالبروفي اي مارك. بالنسبه للبروفي اي مارك عطاونا لا فالور دونطري ديالهم 100,000 درهم. لا فالور دونطري هي هادي كتكون ديبيتور 2000 باقي افون انفونتير ابخي انفونتير باقي هي. دونك 100,000 درهم. دونك كيفاش ممكن نقدروا نحسبوا لا دوطاسيون؟ دونك بالنسبه لي بروفي قالك لي بروفي اي مارك ont été acquis le 15/1/2018 amortissables selon le mode linéaire. يعني ما عطاوناش لو طو لينيير باش نقدروا نحسبوا لا دوطاسيون ديالو. دونك ولكن شنو عندنا هاد لامورتيسمون، عندنا لو كوميل دامورتيسمون بالنسبه لو 31/12/2018. دونك هاد 15,000 اللي كاين هنا ديال الامورتيسمون راه كتمثل لو كوميل امورتيسمون ديال 2018. وحنايا عرفنا بان هذا تشرى في شهر واحد، يعني ان هاد 15,000 اللي هو لو كوميل دامورتيسمون راه كيمثل اوسي لا نويتي ولا لا دوطاسيون ديال 2018. وهاد لا دوطاسيون راه خاصها ب 12 شهر. علاش؟ لانه هو تشرى في شهر واحد يعني 12 شهر. وكنعرفوا حنا في لامورتيسمون لينيير كونستونت لا نويتي راه كتكون مساويه نفس الانويتي، يعني راه حتى لا نويتي ولا لا دوطاسيون لا نويتي ديال 2019 راه حتى هي تساوي 15,000 يكونوا مساويين بلا ما تعدوا ديروا له الطو داكشي يكونوا مساويين. لان 2018 عام كامل راه كنشدو من 15/1/2018 حتى ل 31/12/2018 راه 12 شهر، يعني ان هاد 15,000 اللي عطاونا راه ديال عام كامل. وحنا بغينا نحسبوا لا دوطاسيون ديال 2019 حتى 2019 عام كامل. وعندنا سيستيم لينيير. دونك سيستيم لينيير كنعرفوا ان لا دوطاسيون دانويتي دوطاسيون دامورتيسمون ولا نويتي راه كتكون كونستونت مساويه. دونك اول انويتي حسبناها هي هادي. دونك سيتادير كو لو كوميل امورتيسمون ديال 2019 هو لا سون، يعني 15,000 لا كوميل القديم زائد هاد الجديد 15,000 الاخرى غنحسبوهم لان السؤال الثاني نحتاجهم. دونك 30,000 درهم. دونك حنا الكونطابيليزاسيون السؤال الاول نحتاجو غير هاد 15,000. دونك هذا بوغ بروفي اي مارك. دابا نشوفو لي باتيمون. نخدمو دابا على لي باتيمون. دونك بوغ لي باتيمون عندنا لا فالور دونطري هي 500,000 درهم pour les bâtiments. Donc la valeur d'entrée des bâtiments هو 500,000 درهم. هي دونك شنو عطاونا؟ قال لك لي باتيمون acquis au 15/1/2014 amortissable sur le mode constant. دونك عطاونا بالنسبه للباتيمون هاد 150,000 درهم راه ابخي انفونتير، يعني عطاونا لو كوميل امورتيسمون ديال 2019 اللي هو 150,000 درهم.
باش نكالكيليو لا دوطاسيون دامورتيسمون خاصنا اش؟ خاصنا ضروري نجبدو لوطو لينيير. دونك يعني ان هاد لو كومول دامورتيسمون 150,000 درهم كيساوي الفالور دونطري 500,000 درهم، غنضربوها في تي وغنضربوها في نومبر دي موا سيغ 12. نومبر دي موا سيغ 12 غادي يكون من هذا من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات ديال ابخي انفونتير، غاديرها ديال لو 31 12 2019، يعني ديال هاد لا دات ديال 2019. يعني عندنا شحال من عام؟ عندنا سيزون، عندنا 2014 15 16 17 18 19. دونك عندنا سيزون، يعني نديرو ديريكتو من 6، يعني ان نحسبوها ان 150,000 درهم كتساوي 3 المليون تي. دونك تي غادي تساوي لينا هي 0.5%، يعني تي كتساوي 5%. هذا هو لوطو. دابا نحسبو لانويتي، يعني سيدي لا دوطاسيون ديال 2019 اللي نديروها لا كونطابيليزاسيون. لانويتي هي دونك نضربوها 5% حيت عندنا عام كامل، دونك غتخرج لنا 25,000. دونك جبدنا ديال الباتيمون خاصنا كلهم نخدمو عليهم نفس الطريقه. شوفوا دابا ماتريال اي اوتياج، ماتيريال اي اوتياج. الماتيريال اي اوتياج ها هو عطاونا، ما عطاوناش لا فالور دونطري ديالو، دونك خصنا نحسبو لا فالور دونطري ديالو. دونك هو البخي باش تشرى 360,000 درهم، دونك خصنا نقسموه، يعني 360,000 درهم خصنا نقسموه على 1.2 لانه اور تاكس، خصو يكون اور تاكس زائد لي فري دانستالاسيون، هادو اور تاكس يعني غيتزادو 60,000 زائد لي فري دو ترونسبور، ولكن عطاهم تي تي سي، دونك غنقسمو على 1.4 لان التي في 14%، خصهم يتقسمو على 1.4. دونك عندنا 45,600 نقسموه على 1.4. علاش؟ 1.14 عفوا 1.14 لان التي في 14%، التي في 14%. نحسبو لا فالور دونطري ديالو اللي غتخرجنا فيها لا فالور 400,000 درهم ها هي. دونك دابا حسبنا لا فالور دونطري ديالو حيت ما عطاوش لينا هما، هادي دابا هنا تكون 400,000 درهم، ها هي هنا 400,000 درهم 400,000 درهم ما عطاوهاش لينا. دونك بالنسبه للامورتيسمون عطاونا الماتيريال اوتياج، عطاونا لو كوميل ديال الامورتيسمون ديال 2019 لا ميم شوز، عطاونا لو كوميل امورتيسمون ديال 2019 اللي كيساوي 70,000 درهم. يعني نفس الطريقه اللي درنا بالنسبه لي باتيمون نحسبو لوطو لينيير ديالو لانه لينيير. دونك يعني انا 70,000 كيساوي الفالور 40,000 درهم، نضربو في تي، نضربو النومبر دي موا على 12. دونك النومبر دي موا نحسبو اش من لا دات داكيزيسيون ديال الماتيريال اوتياج حتى لو 31/12/2019، حتى لو 31/12/2019، حتى لو 31 يعني 21 شهر. دونك من شهر 4 2018 حتى ل 31/12/2019 غتخرجنا 21 شهر، 2019 12 شهر و 2018 6 شهور يعني 21. دونك يعني 70,000 غتساوي ليا، دونك هادي ضربتها في هادي تخرج لنا 700,000 تي. دونك تي كتساوي 7.1 يعني تي كتساوي 10%. دونك هذا هو لوطو 10%. دابا نحسبو ليه لانويتي ديال 2019. دونك لانويتي 2019 لا فالور دوريجين 400,000 درهم نضربوها في 10%، لوطو تعطينا 4,000 و4000 هو لوطو دامورتيسمون لينيير. دونك دابا بقى لينا نشوفو الماتريال انفورماتيك. matériel informatique. Pour le matériel informatique كيتكون من 3 éléments. عندنا ابل وعندنا سوني وعندنا اسير. ابل سوني اسير. دونك بالنسبه اللي عطاونا لا فالور باش تشرى هو سوني. سوني راه عطاونا دونك فالور دونطري دو سوني عطاو لنا تي تي سي، يعني نشدو 36,000
نقسم على 1.2 لان لا فالور دونطري خاصها توجور تكون اور تاكس تعطينا 33000 فهمت. بالنسبه للفالور دونطري ديال لي زوطخ ما عطاهمش لينا. المهم بالنسبه لهاد الماتير انفورماتيك راه عطاونا لوطو سيغ 5 لينيير دونك ديوري دي في 5 يعني الطو لينيير الطو غادي يكون 20% لان لا ديوري دي في 5 هي الطو 20% طو لينيير عطاوها لينا ياك. دونك راه ساهل بور كالكولي. دونك راه نقدروا نحسبوا لا دوطاسيون ديال هاد سوني. نبداو بسوني هو الاول. دوطاسيون ديال سوني دونك انويتي 2019 تو سوني دونك غنشدو 30000 نضربها في 20 فيها لانه عام كامل دونك غتخرج لنا 6000. دونك عاد جبدنا ديال الاول جبدنا ديال سوني. دابا ديال اسر بوغ اسر راه قال لك تشرى بو لو 15 4 2019 يعني غنقصو. شوفوا ابل الاول راه قال لك ابل اكي le 15/4 2013 et amortis linéairement ont été cédés le 15/4 2019 وتباع في le 15/4 2019. ولاحظوا بان هذا عصير هذا راه ما كانش في من قبل يعني ما كانش يعني ما تشرى حتى 2019 يعني سيتادير كو في لو كوميل دامورتيسمون هذا راه ما كاينش هذاك اسير كاين غير ابل و سوني اما حتى هنا عاد يكون اسير. دونك يعني بوغ هاد 120000 لا ابخي انفونتير يعني من بعد لانفونتير. وكنعرفوا ان في لانفونتير راه غادي يكون سورتي ديال هاد ابل لانه تباع في لو 4 2019 يعني ان هاد 120000 هاد لا فالور دوريجين ديال 120000 راه فيها غير اسير و سوني ما فيهاش ابل. علاش؟ لان ابل تباع. دونك نقدروا نجبدوا لا فالور اونطري ديال اسير اللي هي اش 120000 ناقص 30000 الثمن ديال سوني اللي هي تخرج لينا دونك نجبدوها 120000 ناقص 30000 دونك 90000. الثمن ديال اسير هو 90000. واش مفهوم؟ نعاود لكم باش تفهموا. دونك عندنا هاد لورديناتور ابل راه تباع في لو 15/4 2019 اللي تباع يعني هاد الفالور دونطري هاد الفالور ديال 120000 درهم راه كتخص ابخي انفونتير يعني راه هذاك ابل راه تباع يعني ما داخلش فيها. شحال بقى عندي من اليمون؟ بقاو عندي غير جوج بقى عندي غير اسير و سوني عطاونا لا فالور دونطري ديالو هي 30000 دونك يعني ديك 90000 اللي بقات ديال اش؟ ديال داك اسير. دونك باش نقدر نعرف لا فالور دونطري ديال هذاك ابل غنشد غير هاد 180000 لان افون انفونتير راه كان ابل مازال ما خرج 180000 ناقص 120000 درهم 60000 درهم هو الثمن ديال ابل. دونك جبدنا لا فالور دونطري ديال اسير. دابا نقدروا نحسبوا لانويتي ديال اسير ديال 2019 بنفس الطريقه 90000 نضربوها في لوطو اللي هو 20% ونضربوها في النومبر دي موا على 12. علاش دون النومبر دي موا؟ لان هاد اسير تشرا في شهر 4 2019 يعني دوز عندنا في 2019 غير 9 موا ونحسبوها. دونك غتخرج لنا 13500 13500. دابا نمشيو للفالور دونطري ديال ابل. قلنا كيفاش كنجبدوها؟ نشدو 180000 درهم هادي ديال افون انفونتير ها هي واش غنقصو منها هاديك 120000 درهم هي المجموع ديال اسير و سوني. دونك لا فالور دونطري ديال هذا هي 60000 درهم. دونك
هو راه تباع هو تشرى في 2013 تشرى في 2013 يعني هو من تباع امتى تباع في لو 15 4 2019 يعني راه من تباع راه كان توتالمون امورتي صافي امورتا من بعد لان لا ديغي دو في ديالو هو 5 ans هو دخل في لو 4 2013 ولا ديغي دو في 5 ans نحسبو لو 4 2013 وي لو 4 2013 نحسبو لا ديغي دو في ديالو يعني العام الاول يدوز 9 mois 2014 12 mois 2015 12 mois 2016 12 mois 2017 12 mois لا ديغي ديالو 5 ans شحال دابا هنا 57 يعني 2018 يدوز غير 3 mois يعني توتالمون امورتي غيكون في لو 31 3 2018 غيكون توتالمون امورتي يعني في هاد لاطاط هذا راه الكوميل امورتيسمون ديالو راه كيساوي لا فالور باش دخل 60000 درهم هو امتى تباع هو تباع في 2019 يعني من تباع راه كان توتالمون امورتي يعني هذا هو الكوميل امورتيسمون ديالو ديك لاطاط يعني خاصو الانيلاسيون ديال لامورتيسمون يعني نديرو لي غير الانيلاسيون ديال هادشي صافي انولي لامورتيسمون ديالو دونك هكا بوغ بقى لينا اخر حاجه هو الماتيريال دو ترونسبور le matériel de transport amortissable sur 5 ans يعني عطاونا la valeur d'entrée ديالو هو 180000 درهم donc valeur d'entrée 180000 درهم عطاونا 180000 درهم لوطو 20% لان لا ديغي دي في ديالو مزيان ولكن ما عنديش لا دات داكيزيسيون ديالو يعني ما نقدرش نعرف شحال عنده في الانويتي ديالو هنايا اللي نقدر ندير هنا ولكن عطاونا لو كومول دامورتيسمون ديال افون انفونتير هي ان هاد 170000 درهم راه ديال لو 31 12 2018 عطاونا لو كومول امورتيسمون ديال 2018 اللي كتساوي 171100 دونك نقدروا نحسبوا شحال لا ديغي دي في ديالو دونك نشدو 171100 كتساوي الفالور دونطري 180000 فوا 20% فوا ام سيغ 12 غنقلبو على هاد ام يعني 171100 تساوي لي هادي فوا هادي مقسومه على هادي عطاتينا 300 غنشدو 180000 و 20 مقسوم على 12 عطاتني 3000 دونك ام كتساوي 171100 على 3000 غتخرج لنا 57 شهر يعني من دات اكيزيسيون حتى لو 31 12 2018 واحد 57 شهر يعني شحال بقات ليه باش تسالي لا ديغي دو في ديالو نورمالمون الا جينا نبقى نقصو نلقاو بان لا دات داكيزيسيون اللي هي 1 في شهر 4 2014 هي لا دات داكيزيسيون ديالو 1 في شهر 4 2014 دونك 2014 يدوز فيها 9 موا 2015 عام كامل 2016 عام كامل 2017 عام كامل 2018 عام كامل دونك 12 دونك شحال بقى لينا في 2019 يدوز فيها غير 3 موا باش تكمل لا ديغي دو في ديالي يعني خصنا نحسبو لانويتي ديال 2019 ولكن غير 3 موا غنشدو لا فالور 180000 نضربوها 20% نضربوها 3 سيغ 12 يعني ان الانويتي ديال 2019 غتساوي ليا هي 9000 دونك حسبنا لي زانويتي ديال كلشي دابا غنمشيو لي زيكريتير كونطابل pour les écritures comptables clique au 31 12 donc au 31 12 2019 دونك اول حاجه عندنا السورتي ديال هذاك اللي تباع
سورتي ديال ابل اللي تباع. بوغ لو سورتي نديرو امورتيسمون ماتيريال انفورماتيك، وفي الكريدي نكتبو ماتيريال انفورماتيك. هذا السورتي ديالو، دونك السورتي ديال الاليمون ابل اللي تباع، هذا ديال هذا ابل اللي تباع نديرو السورتي ديالو. اما السيسيون، اما لوبيراسيون سيسيون هادي راه كانت في لو 15 ما يمكنش تكونطابيليزي. علاش؟ حيت الاستاذ قال لك باسي تو لي زيكري ديال الانستيتيوت اون 31 12 2019، ما قاليناش ديال سميتو. دونك غنديرو دونك جوج 8 3 5 5 هنايا جوج 3 5 جوج 3 5 5. هنا غنديرو الثمن باش تشرى 60,000 درهم، حيت هو توتالمون امورتي. ملي كيكون توتالمون امورتي راه كيخرج بلا فالور دونطري ديالو. ابخي غنديرو لي دوطاسيون ديال الاخرين. دونك عندنا شنو عندنا بروفي اي مارك الوحيد اللي انكوربوري ولي زوتر كلهم كوربوري. يعني غنديرو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations incorporées اللي هو داك ديال البروفي اي مارك. وعندنا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporées ديال هادوك لي زيليمون اوتر، باتيمون، ماتيريال اوتياج، ماتيريال ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك، هادو كلهم. دونك 6 1 9 جوج 6 1 9 3. دونك بالنسبه لي زيليمون عندنا شنو عندنا؟ نكتبو هادو كلهم. عندنا امورتيسمون بروفي اي مارك، امورتيسمون باتيمون، امورتيسمون ماتيريال اوتياج، امورتيسمون ماتيريال ترونسبور، و امورتيسمون ماتيريال انفورماتيك. كلهم نديروهم، كل واحد ندخل ليه لانويتي ديالو. دونك عندنا امورتيسمون بروفي اي مارك، amortissement ديال bâtiment، amortissement matériel et outillage, et amortissement matériel de transport. Enfin amortissement matériel informatique. دونك هادو كلهم غندخلوهم، كل واحد غندخلوه لي كود ديالو. هما لي كود ديالهم تلقاوهم هنا بلا ما نعتبو كاع راسنا، نكتبو لي كود نديرو غير هكا. هما ديزولي كل واحد الكود ديالو غتحطوه ليه، راه كاين صافي. دونك دابا نكتبو لي مونطون. نبداو بروفي اي مارك. بوغ لو بروفي اي مارك لقينا في الانويتي، هاهي لقينا فيها 115,000، نكتبو فيها 15,000 نيت هي الوحيده اللي انكوربوري. دونك نديرو 15,000. بوغ لي باتيمون، لقينا في الانويتي لقينا فيها 25,000، 250,000 25,000، نكتبو فيها 25,000. بوغ لي ماتيريال اوتياج، شوفو شحال لقينا في الماتيريال اوتياج. لقينا ماتيريال اوتياج لقينا فيها الانويتي 4,000. بوغ لي ماتيريال دو ترونسبور لقينا في انويتي ماتيريال دو ترونسبور لقينا فيها 9,000. Enfin pour les matériels informatiques، لقينا عندنا غير ديال سوني وديال اسير، لان ابل تباعت. يعني نشدو 6000 زائد 13,500، 6000 زائد 13,500، دونك غتعطينا هي 19,500.
دونك غنجمعوا هاد لا سوم ديال هادو باش يعطونا اللي هما كوربوريل. غنشدو 25,000 درهم زائد 4,000 درهم زائد 9,000 درهم زائد 19,500. دونك عطينا 57,500. دونك راه جاوبنا على السؤال الاول. السؤال الثاني هو نكملوا بريزونتي لا بالونس ابري انفونتير. نكملوا هاد لا بالونس ابري انفونتير خصنا نكملوا. اول حاجه بالنسبه للماتيريال اوتياج هنا عندنا الفالور دونطري ديالو 400,000 درهم نكتبوها. بوغ بروفي اي مارك راه حسبنا لو كوميل دامورتيسمون 30,000. دونك هذا بقى لينا ماتريال دو ترونسبور. ماتريال ترونسبور راه لو كوميل دامورتيسمون ديالو راه قلنا الى توتالمون امورتي دونك وصل 180,000. بوغ امورتيسمون ديال الماتيريال انفورماتيك يعني نحسبو لو كوميل دامورتيسمون ديال سوني والكوميل دامورتيسمون ديال اسير. اسير هو نيت هذا حيت هو يلاه دخل في 2019. سوني شحال دوز سوني دخل في 2018 يعني خصنا نحسبو بعد اول حاجه الانويتي ديال 2018. نزيدو الانويتي ديال 2000 هو 2018 دوز فيها عام كامل. دوز عام 2018 لا في 2018 دوز عام كامل حيت دخل في شهر واحد يعني غنشدو 12,000 يعني الدوبل يعني غتكون الدوبل. هتكون هي انويتي كونستون ما كتبدلش يعني 6000 زائد 6000 هي 12,000 دونك غيكون فيها 12,000. دونك 12,000 زائد 13,500 نحسبوها عطاتينا 25,500. هنا عطاتينا 25,500. دونك هذا بور لو كيميل دامورتيسمون. بور l'extrait de bilan donc عندنا élément montant l'extrait de bilan نديرو غير هاد لي فالور. دونك عندنا brut عندنا amortissement et enfin عندنا net. غتكتبو دوك لي زيليمون. عندنا actif immobilisé عندنا brevet اي مارك تكتبوا لا فالور دونطري ديالو. عندنا كل واحد تكتبوا ليه البغي ديالو تكتبوا ليه لامورتيس لو كيميل دامورتيسمون ديالو. داك الكيميل دامورتيسمون اللي عندنا في 2018 هذا اللي قالنا في 2018 غتكتبوا هاد لي فالور هادو كلهم غتستفوا هادو. في الامورتيسمون اي بروفيزيون غتكتبوا هادو والنيت هو الفرق بيناتهم وصافي هكا. دونك هذا هو هادشي باين. قدمتو مبروكم والى اللقاء.